تفضل اطلع برا استاذ، اطلع برا، طلعوا شباب، طلعوا برنامج هذا، اطلع برا استاذ، تفضل اطلع برا، انا مستضيفك، انا مستضيفك، اطلع برا. على قولة اثير كشكول احبني، برنامجي احبني. عود هاي شنو الموضة المحاور يطرد الضيف؟ ها؟ ما تستحي؟ صراحة ما اعرف شلون القنوات توافق على مهنيتكم. سابقا ايام الطاولة المستديرة، بدايات ما يسمى باعلام الشرق الاوسط الجديد وظاهرة الربيع العربي، بلشنا نشوف برامج سياسية عربية لها وزنها، برامج تستضيف ناس مؤدلجين باسقاط انظمة او دعم منظمات متطرفة لاغراض ممولين الحروب او تجار الازمات. سيد ابو فاضل. ويصير عراك على الهواء ما بين ضيف يميني متطرف مع ضيف محافظ مثلا، او خبير راديكالي مع محلل يساري متطرف، مناوشات كلامية بعدها تجاوز لفظي، ومن ثم مهاوشات بالايادي. حالات شاذة ونادرة، وباوقات ازمات وحروب اهليه كل كم سنة حاله، ويتوسل المحاور حتى يرجع المياه لمجاريها ويهدي اللعب بين الضيفين، لان الضيف ما جاي بالساهل. ناطق اعلامي او محلل سياسي مهم واله وزنه والجمهور محتاجه. مو بس الجمهور، شعبه او حزبه منتظره يمثله ويرفع صوته بهذا البرنامج، بغض النظر عن صواب الراي من خطأ. لا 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 يا بس شو عندنا السالفة صايرة بالمقلوبي، احنا قمنا نرجع لي ورا، الاعلامي يبني اراء ويطلع معتقداته الشخصية وامراضه النفسية ببرنامج سياسي حواري، وبس يريد يطرد الضيف. قوم، تفضل استاذ، ارجوك غادر البرنامج. تفضل خذ راحتك، تريد تغادر غادر يا سيد عصام. هاي مفردات بصراحة، انا ليش ما اطلع؟ شوف المحاور ما ادري ايش بيه، سايق على الضيف، اطلع برا، اترك برنامجي، يلا منا، برنامجي هذا، انا بالطوبه. طريقه سوقيه جدا، كلها على مود لعنه وحده اسمها الترند، كلها على مود واحد سطحي مجوف عنده صفحة مدفوعة الثمن يقص المقطع ويشمره بالميديا ويكتب: شاهد شجاعة الاعلامي فلان الفلاني وهو يطرد الضيف. شجاعة؟ لا عزيزي، هذه بجاحة، هذه قباحة وقلة مهنية، وجيتك للمصلحة من تالي. البرنامج صحيح انت مسويه بقافية مثل اسمك على مود مرض الطشة بمسميات غريبة، مثلا قطوف مع علي عطوف. اي تضحك مو؟ او عيش وشوف مع علي عطوف. هذا هم قوي. صحيح هو باسمك، بس ما يصير يكون ساحة لآرائك ومعتقداتك. وظيفة الصحفي الشاطر الحر هو نقل المعلومة. انت وظيفتك مو تبني ايديولوجية ولا تبدي رأي او تأسس لقناعة. لا، انت تجيب ضيف خبير مختص محلل صاحب تجربة معني بالشأن وتطرح امر واحد اللي هو السؤال. بهذا السؤال تثير الرأي العام على مود القضية الفلانية، وواجب الضيف يرد على السؤال حسب قناعته ورؤيته، مو واجبه يتحمل سمومك وازماتك النفسية. اخويا هيئة الاعلام والاتصالات المحترمة، الله يساعدهم، شدوا حيلكم على البرامج السياسية، ترى البرنامج السياسي مو قاط وربطه وثلاث كاميرات باستوديو، لا، بس عليه من تعتب. الضيف مطلع ب 100 دولار والاعلامي دوزان من اللابوب للاستوديو.